يا جماعة مشان تفهموا إن الشعب العربي فيش منه اثنين، حجزت هذا الكوخ إلي وللشباب. صحيت الصبح الشباب مش هون لهم ولا فرشاتهم. المهم نزلت تحت بدور عليهم، شوفوا وين طلعوا. ثواني ثواني ثواني، شوفوا بالله عليكم شوفوا، ماخذين لي فراش بنص الليل وطالعين يناموا بين أحضان الطبيعة. يعطوني أجنبي واحد أخو مطبلي بيعمل هاي الحركة. أجنبي، وقالكم الشعب العربي فيش منه، فيش منه.